هذا سيدي واحد الراجل خرج له واحد الشيطان. داك الشيطان قال داك الراجل غنديروا واحد التحدي انا وياك، غادي تصرفقني وغنصرفقك وغنشوفوا فينا شكون اللي غيستحمل. داك الراجل قال له واخا، ولكن بشرط غادي نبدا انا الاول. الشيطان قال له ماشي مشكل، غير بدا انت الاول. ايوا داك الراجل صرفق داك الشيطان حتى دار. ملي جات النوبة ديال الشيطان، الشيطان يلاه هز يديه، وداك الراجل قال اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، هو يغبر داك الشيطان شوية ولا رجع. مي رجع داك الشيطان عاوتاني داك الراجل صرفقو بواحد التصرفيقه تتصمكو له ودنيه. مي جات النوبة ديال الشيطان هو يزرب عليه عاوتاني داك الراجل قال اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، هو يغبر عاوتاني داك الشيطان بحال النوبة الاولى. وشوية هو يولي يرجع النوبة الثالثة، هو عاوتاني صرفقو داك الراجل حتى تلف وزرب عليه في البلاصة، قال اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكن هاد المرة الشيطان كاع ما غبرش. ويسولو داك الراجل قال له شك هاد المرة كاع ما غبرتيش؟ قال له الشيطان راني اعلنت على الاسلام واليوم غنخلي ضربوك اولد الكلبة.